السلام عليكم ورحمة الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أما بعد إخوان، غادي نطرقوا اليوم لواحد الفيديو اللي إن شاء الله الرحمن الرحيم غادي نبارطاجيو معكم فيه شي معلومات قيمة بالنسبة للناس المبتدئين في المجال ديال التبريد والتكييف. كما كنلاحظوا هنايا، أول حاجة بعدا الله يجازيكم بخير ما تنساوناش جيميونا وديروا لايك وابونيو، ومرحبا بكم في لاشين ام كافروا. انا هنايا دابا ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي نبارطاجي معكم معلومات قيمه على الطريقه والنوعيه وفين كنلقاوهم والطريقات كيفاش كنديروا نستعملوهم، كيفاش كنديروا نستعملوهم، وشنو هو المميزات ديال كل اورغان اللي كنلقاوه في سيركوي فريغوريفيك. على بركه الله كما كنشوفوا هنايا عندنا هنايا واحد ليفابوراتور اللي هو من نوع بلافوني، يعني باش نشرح لكم مزيان انه كيركب في البلافون. سي بون. هذا النوع ديال ليفابوراتور كنسميوه ايفابوراتور ا دوبل فلو. زيد شويه هنا خويا يونس. كنلاحظوا ان هذا ليفابوراتور متكون من جوج الاجزاء، يعني كاين الجزء الاول والجزء الثاني، لهذا كنسميوه ايفابوراتور ا دوبل فلو، يعني كاين سوفلاج من هنايا ومن هنا. سي بون. هانتوما كما كتلاحظوا هنا عندنا لي زيلات ديال ليفابوراتور، وهنا عندنا لي زيلات ديال ليفابوراتور اوسي. دونك لاليمونطاسيون il suffit par là. الا شفتوا هذا الديتوندور كاين لونطري وكاين لو ديستريبيوتور، يعني هنا عندنا واحد الديستريبيوتور هو اللي كيدير لنا لا ديستريبيسيون ديال الفلويد فريغوريجين. لحد الساعه حنا غاديين مزيان. لي زيفابوراتور ا دوبل فلو كيفاش كيديروا الخدمه ديالهم ساهله وبسيطه بحال كاع لي زيفابوراتور. كما كنلاحظوا ان هنا عندنا 4 ديال لي فونتيلو. الدور ديال هاد لي فونتيلو شنو هو؟ دورهم الاول والاساسي انهم هما يديروا لنا لا ريسيركيلاسيون ديال الليل. ركزوا معايا مزيان. شنو هي؟ هاد لي فونتيلو كيجروا لنا لومبيون وكيحاولوا يسوفليوه هنا من الداخل في ليفابوراتور باش داك الغاز اللي هو بارد يدير لي شونج تيرميك. لهذا كنسميوه ايفابوراتور. شنو الدور ديالو؟ ليفابوراتور هو بارمي لي زورغان برينسيبال في لو سيركوي فريغوريفيك، و ميم طون شنو الهدف من ليفابوراتور؟ ليفابوراتور اسيدي كياخذ لنا لي فونتيلو اللي كاينين هنا، كياخذوا لنا لير امبيون، يعني الهواء السخن اللي كاين في غرفه التبريد، وكيحاولوا يدوزوه في لي زيلات باش ييفابوريو لنا الغاز. مزيان. هذه نقطه مهمه خصكم تركزوا عليها. لهذا كنسميوه ايفابوراتور او مبخر. المبخر يبخر الغاز او الفلويد فريغوريجين اللي هو معروف عند اصحاب الحرفه، خصو يرجع الكمبريسور 100% فابور. ركزوا على هاد المعلومه مزيان. كما شفنا ان ليفابوراتور متكون من جوج ديال لي زيفاب بلس لي فونتيلو. كنجيو هنايا بالنسبه لي زورغان برينسيبال اللي كنلقاهم في السيركوي فريغوريفيك. لي زورغان برينسيبال اللي كنلقاهم في السيركوي فريغوريفيك عندنا لو ديتوندور. نعاودو ما فيها باش نطرقوا لي زورغان برينسيبال. شنو هما؟ اول حاجه عندنا كومبريسور، ثاني حاجه كوندونسور، ثالث حاجه ديتوندور، هو هذا اللي كنهضروا عليه. وغادي نهضروا على الانواع ديال لي ديتوندور في حلقات مقبله ان شاء الله، وغادي نطرقوا للمواضيع اللي غادي تكون ان شاء الله هادفه وعندها واحد الاستفاده كبيره اللي غادي نستافدوا منها كاملين. وانا ما كنبخل على حد حتى شي حاجه. ومرحبا بكم في اي لحظه. خليو لي كومونتير ديالكم، خليو اي حاجه، اي سؤال. انا الناس ديالي كنوجه لهم هذا الخطاب، الدراري اللي هما
يلاه بادين وباغيين معلومات يزيدوا يطوروا من القدرات ديالهم، واخا كيقراو في السونتر وداك الشيء يجيو مرحبا. انا راه الاشاره، انا غادي نخلي الرقم ديالي في لي كومونتير. اي واحد محتاج شي معلومه ما يبخلش ما يحشمش وانا ما غاديش نبخل عليه. اي معلومه مرحبا بك. كما قلت لكم وصلنا للديتوندور. الديتوندور هذا بارمي لي زورغان برينسيبال. غير لي ديتوندور خصكم تعرفوا كاين واحد المعلومه مهمه بالنسبه لي ديتوندور. في الموب كاينين جوج انواع. هذا سي ان ديتوندور موب. بالنسبه لي ديتوندور كاينين جوج الانواع. كاين ديتوندور ا ايغاليزاسيون انترن، ماشي هو هذا غادي دابا نجيبو. وكاين لو ديتوندور ا ايغاليزاسيون اكسترن، هو هذا اللي كتشوفوا فيه هنا. يعني هانتوما كاين اونطري ديال الفلويد فريغوريجين فيغ لو باساج فيغ ليفابوراتور. هنا عندنا ان بيكاج ديال ليغاليزاسيون دو بريسيون اكسترن. سي بون. مناش كيتكون هاد الديتوندور؟ الديتوندور كيتكون من بيلب، وهذا اللي كتشوفوا فيه هنايا بيلب تران ترموستاتيك. تران ترموستاتيك لداخل غادي نلقاو واحد المومبران، وغادي نلقاو هنايا في هذا المكان هذا لوريفيس و سيتو. يعني كاين لوريفيس، كاين المومبران، كاين التران ترموستاتيك، وكاين لو بيلب. لو بيلب شنو الدور ديالو؟ هذا البيلب كيبرد، كيدفع لنا، كي اكزيرسي واحد لابريسيون هنايا على حساب الغاز اللي كاين حيت هنا لداخل كاين واحد النوع واحد الغاز كي اكزيرسي عليه واحد لابريسيون، كيبقى يطلع ديك المومبران كتحبس لو باساج ديال الفلويد فريغوريجين. ملي كيسخن هذا البيلب كيسخن، كي اكزيرسي عاوتاني واحد لابريسيون هنايا، كي اكزيرسي على هذا الغاز. هذا الغاز كيورك على ديك المومبران اللي كاينه هنايا، كتدفع لنا ليبره هي اللي كتاليمونطي لنا سميتو كتاليمونطي لنا كتدفع باش لوريفيس يتحل ويتاليمونطا ليفابوراتور مزيان بالفلويد فريغوريجين. الوغ كنا قلنا ديتوندور ايغاليزاسيون اكسترن، هذا ديتوندور ايغاليزاسيون انترن. الى رديتو البال ما كاينش البيكاج. الوغ وكنت قلت لكم على ود لوريفيس وبزاف ديال الحويجات. انا غادي نوريكم دابا لوريفيس باش تشوفوا لوريفيس. ها لوريفيس الوغ لوريفيس ها هو هنايا. انا غادي نحاول نجبدو دابا، خليكم معايا. الوغ كيما شفتوا هذا هو لوريفيس. الوغ ديك لا بريسيون اللي قلت لكم قبيله كتاكزيرسي على هاد لافيس، هاد البوانتو اللي كاين هنايا. دونك هذا شنو الدور ديالو؟ كما قلت لكم كاينه واحد الابره هنا لداخل، هنا لداخل. الا شفتوها راه كتبان لداخل. هذه هي اللي كيتحكم فيها البيلب. هذا البيلب كما كتشوفوا مع لو تران ترموستاتيك اللي كي اكزيرسي واحد لا بريسيون، هي اللي كتدفع ديك سميتو كتدفع ديك الابره، وباش باش كتاكسيلي اوغمونطي لو باساج ديال الفلويد فريغوريجين. الا رديتو البال بالنسبه باش ما نكثرش عليكم معلومات كثيره وتبلوكاو في شي حويجات اللي تبقاو مستقبلا غادي تعرفوهم. الوغ بالنسبه لي زوريفيس، كل اوريفيس كنلقاو فيه واحد لو شيفر. هاد لو شيفر كما كتلاحظوا هنايا، هذا اوريفيس 03. ما عرفوش كيبان مزيان ولا ما كيبانش مزيان. المهم هذا اوريفيس 03. اوريفيس 03 كوريسبون على بويسونس فريغوريفيك. يعني هذا كيمشي نقاد نبوزيوه على حساب لو كومبريسور. كل كومبريسور ولا بويسونس ديالو. سي بور سولا كنبدلو كنموديفيو لي زوريفيس. مي باغ كونطخ لو ديتوندور ماشي مشكل. تقدر ديرو في مثلا في موتور ديال 3 كار، ديرو في 1 شوفال، ديرو في 2 شوفو 3 4 5.